هذاك الفيديو اللي راهو يدور في الفيسبوك عنده 6 شهور les gars، وشفتوه نتوما الاولين هنا في الانستغرام، وعلى بالكم بلي ما نحيتوش، وعلى بالكم بلي هذاك perruque، وراهو باين بلي perruque، وهذاك كان shooting. كاتبتها قدي في الطول shooting بالابيض باش تشوفوها. حطوها، ما فهمتش انا، جبدوها وحطوها في الفيسبوك وانتوما معاهم في les commentaires. وانتم على بالكم بلي هذاك shooting عنده بزاف، وبلي هذاك perruque، ونهار حطيته في الانستغرام خرجت انا وقلت لكم بلي perruque، وقلت لكم بلي نتوما راكم رايحين تشوفوني بزاف les perruques parce que خدمتي تقول هكاك. Les gars، هذاك الفيديو اللي راهو يدور في الفيسبوك.